معتمد جمال مدرب نادي الزمالك وابن النادي التاريخي والمحب للزمالك بل والعاشق ظهر لديه نقاط ضعف واضحة جدا خلال آخر 4 مباريات مع نادي الزمالك في الدوري وأيضا في إفريقيا، فهو مدرب لا يتحمل الضغوط وبالتحديد قدرته على التفكير في المباريات الصعبة، فتغييراته تحمل طابع المفاجأة وتثير استغراب محللين المباريات ونجوم الرياضة. فخسارة الزمالك للكونفدرالية كانت أكبر كاشف لمستوى معتمد جمال كمدير فني. ما هي أخطاء معتمد جمال في التشكيل أمام اتحاد العاصمة الجزائري؟ في البداية وضع معتمد جمال تشكيل أقرب إلى الصواب في مباراة العودة هنا في القاهرة، وكانت الأمور تسير على ميرين حتى الدقيقة 65 عندما أجرى المدير ألفن معتمد جمال تغييرات خاطئة تسببت في تغيير نتيجة المباراة رأس عن عقب، ولكن الانقلاب جاء بنتيجة عكسية حيث بعدها استحوذ فريق اتحاد العاصمة على مجريات المباراة كاملة، فكان نتيجة الاستحواذ النهائية 64% مقابل 36%. خروج أدم كايد ونزول محمد السيد ليلعب مكانه في مركز صانع ألعاب كانت غلطة كارثية. محمد السيد لاعب صغير السن لا يحمل خبرات وضغوطات مباراة مثل هذه في نهائي إفريقيا، فكن مرتبكا جدا لا يستطيع تمرير الكرة، اغلب كرات مقطوعة، بينما أدم كايد كان في المباراة هذه تحديدا في قمة اليقظة وكان في أعلى مستوياته، حتى ضربة الجزاء كانت من استلامة متقنة من أدم كايد، فكفاءة الاستلام جعلت لاعب الجزائر هذا يخطئ ويضطر إلى عرقلة أدم كايد. أدم كايد أيضا كان في قمة مستواه وكان يمرر الكرة بذكاء ويراوغ. خروج شيكو بنزا ونزول الجزيري وهو كان نقطة التحول في المباراة، لان شيكو بنزا كما تكلمنا عن أدم كايد كان أيضا في قمة مستواه، وتمريرة ضرية الجزاء الحاسمة كانت منه. أدم كايد كان شيكو بنزا أيضا يمثل خطورة على اتحاد العاصمة من الجهة اليسرى، حيث كان يسبب شلل الظهير الأيمن للعاصمة ويحجبه عن التقدم إلى الأمام والزيادة الهجومية. عيوب المدرب المصري. من أبرز عيوب المدرب المصري والتي وقع ضحبتها معتمد جمال هو تفريغ استماعه إلى آراء الجماهير والنقاد في السوشيال ميديا عن أحقية اللاعب المعين في اللعب مكان اللاعب الآخر رغم اقتناعه الكامل به، وهو ما حدث في تغيير شيكو بنزا وغضب جماهير الزمالك عليه رغم تألقه في تلك المباراة.